ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشينا فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أو لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشر بمغفرة وأجر كريم إن نحن علمة ونكتب ما قدم وأشار وكل شيء أحصيناه بإمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية جاء المرسلون إذا أرسلنا إليهم مرسلين فكذبوهما فعززنا مرسلا فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا ما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قال ربنا يعلم إن إليكم مرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إن تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم من عذاب عليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم مسلمون وجاء من أقصى المدينة رجل يسأل قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دنيا لدني الرحمن بصير لا تغني عني شفاعتهم ولا ينكسون إني ذل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قوم بعد من جن من السماء كنا من دين كان إلا صيحة واحدة فإذا هم قابضون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول كانوا به يستهزئون ألم يروا أنا أهلكناهم من عذاب ألم يروا كما أهلكنا قبل من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا يحشرون وآية لهم الأرض الميتة حين وأخذنا منها بنهبا فمن يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وجنى فيها من العيون يأكل من ثمر ما ولد عيدي ولا يشكرون سبحان الذي خلق الأزل كلهم بطن مثل من أنفسهم ما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلك من النار فإذا هم مظلمون والشمس تدري لمستقر ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار كل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثل ما يركب وإن نشأ نخرجكم فلا شريك له ولا هم ينقذون وإذا قيل لهم ما بين أيديكم وخلفكم قيل رحمة منا وداعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وخلفكم لعلكم ترحمون ما تأتي من آية من آيات ربهم لكانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا ما رزقكم الله قال الذين كفروا الذين آمنوا أن يتموا الله يشاء الله وتمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينزلون إلا سيئة واحدة تأخذهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا مهجرون واليوم لا تظلم نفس فيهم ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم فيها ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون وامتازوا اليوم أيها المجرمون أم عاد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وعن يعبدوني على صراط مستقيم اليوم نختم على أفواههم وتكلمون أيديهم وتشهد ولقد أضل منكم جبلا كثيرا إنكم مهتدون هذه لا تكونوا توعدوا إسلا واليوم ما كنتم تخسرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد بأرجلهم ما كانوا يكسبون ولو نشاء لدوسنا على أعينهم فسلكوا الصراط ما لا يبصرون ولو نشاء لمسخنا على مكانتهم وما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره نكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لا مالكون وذللناها لهم من منها يأكلون ولهم فيها منافع مشارب فلا يشكرون اتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا أسلمهم لم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إننا نعلم ما يسرون ما يعلنون أولم الإنسان أنا خلقنا من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضربنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي ينشأها أول مرة وبكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى والخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون